هشام في العارضه. هشام اليوم غادي نوريكم شي حاجة على هشام في العارضه، وسمعوا مزيان الله يرحم الوالدين. هشام في خلينا من هذا وكديروا هكا وخلي هكا وما غندور الكاميرا وغادي نصدمك واحد الصدمة اللي ما عمر شي واحد صدمك نهائيا. كتخرج النية ديالك، كتسف التعاليق، حشومه صاحبي. حنا ما كنقولوا حتى شي حاجة ديال العيب، حنا كنقولوا السيد توفى او لا قتلوه، الله يعظم الاجر للاهل ديالو والله يصبر الاهل ديالو، فهمتي؟ وبالخصوص هاد العواشر هادي الله يصبر الاهل ديالو. واما هو ما شكون اللي قتلو الله اعلم، ولاني غادي نوريكم حاجة. سمعوا حاجة نوريها لكم دابا، نقلب الكاميرا وشوفوها واش كاين او لا ما كايناش. خلينا من الهضرة عشوائية والهضره ديال الدخول وخروج في الهضرة، نقلب الكاميرا وشوفوها. وكنقول لكم وكنولي نعاودها لكم، الله يصبر الاهل ديالو واللي قتلو شحال ما طال غادي يكتشف هذا الشيء هذا شحال ما طال. ولكن الروح عند الله عزيزه، فهمتوا؟ الروح عند الله عزيزه بزاف. خوتي انا نقلب الكاميرا، ولكني الله يرحم الوالدين ما تقولوش المخزن، المخزن ما عنده حتى علاقة في هذه الجريمة هذه، المخزن ما عنده حتى اخر ما كاين. المخزن ما يفكرش في هذا السيد هذا هو كيتهجم على البلاد، كيتهجم على المملكة المغربية، كاين ولا ما كاين؟ وديما كيقول لك القجاع، كيهضر في القجاع القجاع. ولكني طلبوا الله القجع هو اللي غادي يسمح له، حيت هو اللي خاصو كيهضر عليه. نتوما عارفين ها هو توفى دابا السيد وخلى في الكتاب ديالو واحد الدين. المهم الله يسمح ليه والله يعظم الاجر للاهل ديالو والله يصبروه هو اسمع الله، هو الله يصبرو العائلة ديالهم والله يرزقه هو بالقول الثابت. وهادشي اللي غادي نقولوا، الله يعظم الاجر في الاهل ديالو. ولكن انا نقلب الكاميرا دابا شوفوا مزيان. اول حاجة كنقولوا خوتي الله يرحم الوالدين اللي كيدخلوا للتعاليق وكيسبوا كيقولوا المخزن، المخزن ما عنده حتى شي علاقة، المخزن عايش الحياة ديالو ما كيفكرش في هذا السيد هذا اللي هو بلا ما نقول. دابا نقلبوا الكاميرا، يلا خوتي الله يرحم الوالدين باش تعرفي حنايا راه شوف حنا والله العظيم ما كنفكروا في شي حاجة ديال السوء ولا شي حاجة. راه بنادم اللي كنقولوا ليه انت ولد البلاد واي كيف ما كان شي واحد كيف ما اي واحد كيف ما كان، كنقولوا دابا السيد هذا رغم انه كان كيتهجم على المملكة المغربية وكيقول بزاف د الحاجات على القجاع وعلى البلاد ديالي اللي انايا كنعتز بانني مغربي، ولكني غادي نقلب الكاميرا ونقولوا له الله يسامح دنيا واخره، الله يسامحنا ويسامحوا لنا حتى نتوما خوتي. ولكن حنايا المغاربة ها حنايا شوفوا معايا، ها انا الطويجين مبرع اللهم لك الحمد، ما عندناش وما خصناش، والبوطه ها هي كطيب الحمد لله، ما عندنا حتى شي حاجة مع شي واحد، ما عندنا عديان. نتوما كتسبونا في التعاليق، حنا كنقولوا الله يرحمه الله يوسع عليه قبره، وبنادم راه كيطلح عليكم تمايا، والسيد راه توفى وكل واحد كيدي امانه ديالو. ولا قلنا شي حاجة ديال العيب فيه نتمناو يسمح لنا ويسمحوا لنا حتى نتوما الله يرحم الوالدين. فحنايا كل واحد عنده الدور ديالو، كل واحد غادي تجي الوقيته ديالو، ما يبقى حتى شي واحد هنايا في الدنيا هذه. ونقولوا كلمة الخير او لا نسكتوا، نقولوا كلمة الخير ولا نسكتوا. الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين، قولوا كلمة الخير ولا سكتوا. فحنايا اللهم لك الحمد ما كناديو حد، ما نتوما كتهضروا علينا وكتكلموا علينا، حنا ما كنقولوا حتى شي حاجة ديال العيب فيكم، ولا نردوا عليكم باي طريقه. وتحية لكم، وديما الشعار ديالنا هو الله الوطن الملك. ونخليكم دابا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واشرح لها يا ربي اسمح لنا يا ربي عن حالته. البصله هي بصله ساويه، اسمها ساوياتي دابا بصله ساويه، كلشي رخاص عندنا الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله ونشكروه، اللهم لك الحمد. الحوت ها هو الحوت، ها الحوت، ها هو الحوت، اللي ما عنده شي الحوت جوج بحوره، ها الحوت، الحوت اللي كيسب وكيعاير وكيهضر علينا حنايا هي كل الحوت، انواع ديال الحوت. ها هي كي دايرة، ها هو كي داير، ها هما الانواع. شوف الحوت الابيض والحوت هذا والحوت هذا والحوت هذا، كله تبتع عليه مع الحوت. ها الحوت شوف، هذا هو الحوت. الحمد لله، حنايا ناكلو ونشربو واللهم لك الحمد والتحيه لكم. وها حنايا اللي ما عجبو حال يضرب راسو مع الحيط. حنا كنقولوا كلمة الخير، الله يصبر الاهل ديالو، وهادشي اللي غادي نقولو.